السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في الفيديو تاع اليوم راح نحلو اكزرسيس من ليكزامان تاع جامعه تاع تيزي وزو. كانوا بزاف بعثوهولي، سمحوا لي على الروطار، طولت بزاف على بالي. ان شاء الله هذه السمانه قبل لي زيكزامان نحل لكم كامل واش بعثولي. هذا ليكزرسيس راح يكون على لا مودولاسيون دومبليتود. كيما حطيت لكم لا فوتو، دوك نحط لكم لا فوتو تاع ليكزرسيس باسكو هنايا مانيش رسمتها بيان، معناتها تبعوا من لا فوتو. سينو نبداو بلا كيسيون الاولى. قالك كالي لو تيب دو مودولاسيون اوتيليزي. هذه باينه مودولاسيون دومبليتود. علاش؟ باسكو لومبليتود تاع السينيال هو اللي يتبدل. في مودولاسيون دو فريكونس ولا دو فاز لا فريكونس تتبدل. هذه لا كيسيون باينه. نروحو لا كيسيون دوزيام. قالك ديتيرميني لا فريكونس du signal modulant ou la fréquence de la porteuse. La fréquence du signal modulant كيفاش نعرفوها؟ تروحوا للرسم هذاك اللي مديهولك، هذا اللي الفوق هو لو سينيال، راهو هكا مكمل، هو لو سينيال مودولون. وهذا اللي لداخل هو هذه هي لا بورتوز. والشكل هذا اللي راهو كومبلي لهنا هو لو سينيال مودولي. حنا السينيال مودولون قلنا هذا هو. كيفاش نجبدوا لا فريكونس نتاعو؟ لازم نحسبوا لا بيريود. نروحوا نشوفوا لا بيريود تاع هذا السينيال، ومن بعد عندنا قانون يقول لك لا فريكونس ايغالا 1 سور لا بيريود. هنا لا بيريود شحال راهي؟ ندو دو بوين، سوا ندو هاد الماكس هنا مع الماكس هنا، سوا ندو المين هنا مع المين هنا، شغل دوره وحده. هنا ندو زعما من الماكس للماكس. كي تتبعوا في الرسمه حتحسبوا بلي الماكس الدوزيام راح يطيح لكم في 25 والماكس الاول راح يكون في 10. معناتها من لهنا الدوره شحال؟ من 10 لل 25 موان 10 نسيبوها 15 وشنو راهي بالميلي سكوند. معناتها هنا راهي ميلي سكوند. معناتها لا فريكونس دو سينيال مودولون، هذه مودولون 1 sur t معناتها 1 sur 15 ميلي سكوند. تعطينا 0.60 هذه ميلي سكوند، معناتها 10 بويسونس موان 3. كي تطلع تولي 10 بويسونس 3. هنايا هكا معناتها تعطينا 66 هرتز. هذه الفريكونس تاع السينيال مودولون تاع قبل لا مودولاسيون. نروحو نشوفو لا فريكونس تاع لا بورتوز. كيف نشوفو دوره وحده شحال راهي هنايا في دوره وحده. كي تشوفوا في الرسم صحيح تاع السوجي راح تصيبوا بلي من 0 ل 5 ميلي سكوند راح يتعاود 5 خطرات. معناتها الوحده شحال؟ 5 خطرات في 5 ميلي سكوند. معناتها الوحده فيهم هي وحده 1 ميلي سكوند. معناتها هنا تي تاع لا بورتوز 1 ميلي سكوند. معناتها لا فريكونس د لا بورتوز 1 sur تي بورتوز 1 sur ميلي سكوند، معناتها تعطينا 1 كيلو هرتز. الميلي كي يطلع يولي كيلو. منا روماركيو بلي توجور لا فريكونس تاع لا بورتوز تكون كبيره بزاف على لا فريكونس تاع السينيال مودولون. هذه تكون بالهرتز، هذه تكون بالكيلو. نشوفوا لا كيسيون اللي موراها. قالك ديتيرميني لانديس دو موديلاسيون. لانديس دو موديلاسيون عنده زوج قوانين. ام الرمز تاعو ام. القانون الاول هو في ماكس موان في مين على في ماكس بلس في مين. دوك كيفاش نجيبو الفي ماكس وكيفاش نجيبو الفي مين؟ نروحو للرسم تاعنا. الكبير لا فالور الكبيره اللي هنا هي الفي ماكس، راح تصيبوها 1.4. معناتها في ماكس 1.4 فولت. المين هي هذه لا فالور صغيره، سوا ندو هذه سوا ندو هذه، المهم هذه الصغيره كامله هي كيف حتصيبوها 0.6 فولت. في مين 0.6 فولت. كي نحسبوا نطبقوا القانون ام شحال نلقاوها؟ في ماكس موان في مين على في ماكس بلس في مين 1.4 بلس 0.6 1.4 موان 0.6 نصيبوها 2 بلوتو هنا موان وهنا بلس، معناتها 0.8 sur 2 معناتها 0.4. وهذه سونز يونيتي.
نكتبوها هي ام هو بورسونتاج معناتها نديروها بورسون بورسونتاج. نروحو نشوفو لا كيسيون موراها قالك ومن بعد ديدوير لامبليتود دو لا بورتوز. القانون دوزيام تاع لانديس دو موديلاسيون اللي قلت لكم عليه ام ايغال A B sur AP. AP هي l'amplitude معناتها التعمن تاع لا بورتوز و AB هو l'amplitude تاع لو سينيال مودولون. دوك لانديس عندنا كيفاش نجيبو الAP حوس على l'amplitude تاع لا بورتوز AB sur M. M عندنا ابي ما عندناش نروحو نجيبو الابي. الابي القانون تاعها هذه شفاو عليهم هادو القوانين. عندك القوانين اللي تشفاو عليهم هذا تاع لانديس دو موديلاسيون وهذا والقانون نتاع ا بي معناتها لامبليتود تاع لو سينيال مودولون في ماكس موان في مين سور 2. وعندنا الأ لامبليتود تاع لا بورتوز نقدروا نحسبوه ديريكتومون بقانون اسمو في ماكس بلس في مين سور 2. مي حنايا هو دوموندالك قالك كالكولي لانديس ومن بعد قالك ديدوير ا بي. على جال هذه حنا نحسبوا لانديس نحسبوا الا بي وشغل نجبدوه منا للا بي باش قالك ديدوير ديريكتومون قالك تحسبيه بالفي ماكس والفي مين. نروحوا للا بي في ماكس موان في مين سور 2 معناتها 1,4 moins 0,6 sur 2 راح نصيبو الابي 0,4. كي نولو لهنا نعوضو هذه لقيناها 0,4 هذه 0,4 معناتها 0,4 sur 0,4 إيكالا 1 فولت معناتها لامبليتود تاع لا بورتوز هو 1 فولت. ندوزو لا كيسيون اللي موراها avec déduire l'expression تاع le signal modulant تاع البورتوز تاع le signal modulé. نبداو بلا بورتوز P de T toujours هو signal sinusoïdal عنده AP cos de PFT. AP نعوضوها بلا فالور اللي صبناها AP صبناها 1 والF لا فريكونس FP شحال صبناها حسبناها من قبل صبناها 1 تاع 1 كيلو هرتز. هنايا لازم تكتبوهاش 1 كيلو هرتز لازم تكتبوها 10 بويسونس 3 هكا. هنايا ما تكتبوش بالكيلو لازم داخلكم بالهرتز معناتها 10 بويسونس 3 تحطوها لهنا. هذا لو سينيال بورتوز. نروحو لو سينيال مودولون اي دو تي كيف هو سينيال عنده امبليتود هذا كوز دو بي اف بي تي. هذه حسبناها نغومبلاسيوها وهذه حسبناها نغومبلاسيوها. ومن بعد دي سينيال مودولي اس ام دو تي. هذه بورتوز هذا مودولون هذا مودولي. سينيال مودولي توجور الشكل نتاعو يكون مكتوب من شكل ا بي بلس اي دو تي كوس دو بي اف بي تي. دوكا لو سينيال هذا ا بي عندنا نعوضوها اي دو تي هذا كامل نحطوه لهنا وكوز معناتها واش يخرج لنا ا بي هي 1 بلس ا بي شحال حسبناها 0,4 كوز دو بي فوا 66 هكا تي فوا كوز 2 بي اف بي 10 بويسونس 3 اف بي هنايا تي معناتها هذا لو سينيال مودولي. لا كيسيون اللي موراها قالك تراسي لو سبيكتر. هنا باش نرسمو لو سبيكتر توجور لازم لو سينيال مودولي ليكسبرسيون تاعو نروحو ننشروها. ليكسبرسيون اللي تخرج لنا منها نجبدو لو سبيكتر معناتها هذه كي ننشرها واش تعطيني كوز في الان تعطيني كوز 2 بي 10 بويسونس 3 تي
بلس هذه في هذه 0,4 عندنا كوز 2p 66t fois cos 2p d puissance 3t. بعد عندنا الكوز فوا الكوز. عندنا قانون يقول لنا بلي كوز a في كوز b و كوز a plus b plus كوز a moins b كامل sur 2. هذا قانون راح نطبق هذا القانون. معناتها كوز هذه بلس هذه بلس كوز هذه موان هذه بيان سور سور 2. معناتها 0,4 تولي 0,2. الاولى تبقى نفسها 2 puissance 3 t بلس 0,4 sur 2 كوز هذه تولي 2p d puissance 3 t plus cos 2p هنا نقدروا نديروا 60 plus d puissance 3 كما نقدروا نديروا العكس باسكو cos x égale cos moins x. دونك هنا نقدر نغلب ندير 66 موان دي بيسونس 3 ولا العكس. حنا ندوها هكا باسكو في اغلب التمارين تصيبوا لابورت فريكونس لابورتوز هي اللي موان تاع السينيال مودولون وفي زوج صحاح باسكو هاي كوز اكس ايغالا كوز موان اكس. دونك في لافان واش تبقى لنا cos 2p d puissance 3t plus 0,402 cos 2p. هذه تقدروا تحسبوها. انا نكتبها هكا نتوما تحبوا تحسبوها حسبوها plus 0,2 cos 2p لازم توصلوا في ليك الاكسبرسيون في الاخر فيها cos plus cos plus cos ما يكونش فيها cos fois cos ولا لازم تستعملوا هذو لي بروبريتي. دوكا كيفاش نرسموا سبيكتر. توجو نرسمو غير في لا بارتي بوزيتيف. هنايا عندنا لا فريكونس هنايا لامبليتود بالفولت لا فريكونس ندوها بالهرتز. عندنا كوس 2 بويسونس 2 بي دي بويسونس 3 تي. هذا كوس معناتها عندنا اون امبولسيون. كل كوس يمثل امبولسيون. هذا الكوس يمثل امبولسيون هذا الكوس يمثل امبولسيون كما قريتوها في تيوري سينيال. معناتها لا ترانسفورمي فورين تاع هذه تاع الكوز هو امبولسيون. معناتها عندي امبولسيون وين في لا فريكونس. شحال راهي هنا لا فريكونس. لازم دائما تشوفوا لا فريكونس ما تشوفوش هذه 2 بي باسكو من داك يلعب لك في ليكزارسيس يحط لك هنايا بي ويكتب لك هنا دي بيسونس 3 ما يكتبلكش 2. هنا لازم تقسموا على 2. معناتها لازم هنا تكون كاينه 2 بي تجبدوا منها لا فريكونس. هنا دي بيسونس 3 لامبليتود شحال راه مضروبه هنايا قبل لو كوس ما كاين 1 معناتها هنايا 1. نروحوا الكوز الدوزيام لا فريكونس شحال راهي. هذه هي لا فريكونس لامبليتود تاعها 0,2 معناتها نروحوا لهنا في دي بويسونس 3 بلس 66 عندنا اون امبولسيون بصح غير صغيره لامبليتود تاعها 0,2 وهنايا عندنا ثاني اون امبولسيون صغيره لامبليتود تاعها 0,2. هادو دايما يكون عندهم ميم امبليتود. هنايا شحال كاين دي بويسونس 3 موان 66. وهذا هو سبيكتر تاع لو سينيال مودولي. توجو سبيكتر يكون بهذا لو فورم. عندك هنايا هذه تمثل لا بورتوز هذه هي وهذو الزوج يمثلوا لا بوند لاتيرال سوبيريور ولا بوند لاتيرال انفيريور. وهكا نكونوا كملنا ليكزارسيس تاع اليوم. الا كان عندكم كاش دي كيسيون ولا تقدروا تكتبوهم في لي كومونتير ونجاوب عليكم. وسناوني في فيديو جديد ان شاء الله على لا موديلاسيون اون فريكونس.
ما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يلحقوكم لي فيديو جدد. وجمل لا فيديو.